إزالة التسبغات والكلف والنمش من الجسم ومن الوجه. وصفة جميلة وقوية لإزالة الكلف والنمش، وكمان بتفتح البشرة جدا جدا، بتوحد لون البشرة، كمان بتقلل الحبوب بتاعة البشرة وبتعقم البشرة لأنها فيها مواد قوية جدا للتعقيم أو إزالة البكتيريا من البشرة. بجد وصفة حلوة جدا. الكركم والطماطم من أجمل وأقوى الوصفات اللي بتفتح التسبغات، بتوحد لون البشرة، بتزيل الكلف والنمش والبقع. حلوة جدا. ما تنسوش اللايك والاشتراك في القناة وشير لاصحابكم، ويلا بينا نشوف الوصفة. اول حاجة معايا النشا او الكورن فلاور. النشا من الحاجات الجميلة جدا اللي بتفتح البشرة، وكمان بتوحد لون البشرة وتسحب الدهون الزيادة اللي بتبقى في بشرتك. كمان هحط عليها معلقة من الحليب البودر، بيفتح البشرة جدا، مليان فيتامين، بيخلي البشرة لونها موحد، وكمان من الحاجات المرطبة للبشرة، مليان بالفيتامين والمعادن، وكمان فيه فيتامين 6 وفيتامين ب ومؤشر خفيف للبشرة، رهيب للبشرة الحليب البودر. حطيت منه معلقة وهبدأ ان انا ادمجهم مع النشا كويس جدا عشان ما يبقاش فيها اي تكتلات، وابدأ ان انا انعمهم كده كويس. هضيف عليهم مية ورد تدريجيا. طبعا هفضل احط لحد ما اوصل للقوام اللي انا محتاجاه. يعني دلوقتي هنا كده مثلا حطيت ادي معلقة، وكمان معلقة اهي، معلقتين، وهبدأ اقلبهم. لو احتجت تاني هحط كمان معلقة، لو احتجت تاني هحط. كل ما المكونات بتاعتك بتحتاج هتحطي لحد ما توصلي لقوام معين. تمام كده. بصوا انا قلبتها وابتدت تنعم معايا. لو انا حسيت ان انا محتاجة تاني هحط اهو. انا هنا اهو قلبتها كويس لحد ما نعموا ودابوا، وده مهم جدا ان انت تقلبي عشان لما تيجي تحطي المكونات التانية تبقى مظبوطة معاكي من البداية. شايفين القوام؟ كريمة متماسكة بس مش سايلة. هضيف عليها جل الالوفيرا او جل الصبار. هحط معلقة واحدة. طبعا انا الكميات اللي انا بعملها دي، يعني الحاجات اللي انا بحطها دي على الكمية اللي انا عاملاها. هتضاعفي الكمية او هتعملي كمية كبيرة، هتضاعفي بالمقدار اللي انا عاملاه، حسب بقى ما انت هتعملي قد ايه. تمام. قلبي بقى كويس. بصوا ابتدى ينعم معايا. هنا بقى هنجيب الطماطم بتاعتنا اللي هي السحر بالشكل ده. هقسم الطماطم دي نصين. تمام. انا هنا بقسم الطماطم نصين. انا عارفه طبعا ان انا بقسم بايديا كده، فكده غلط عشان بس ما حدش يتعور. يعني انا عارفه اللي انا بعمله ده غلط، ان انا اقسمها بالطريقه دي. المفروض في طبق او اي حاجه عشان ايديك ما تتعورش. هسيب نص على جنب وهستخدم نص التاني. هبدأ بقى اجيب المبشره بتاعتي وهبشر نص الطماطم بس. الطماطم من الحاجات المفيدة الجميلة اللي بجد من الأحلى الحاجات اللي تستاهل تجربيها. أول حاجة بيحفز إفرازات الكولاجين في البشرة، وكمان بيحمي البشرة من أشعة الشمس الضارة، بيفتح البشرة جدا، بتقلل دهون البشرة، بينظف البشرة جدا، علاج للحساسية البشرة. عايزة أقولك من الحاجات التحفة، وكمان بيخلصك من المسامات الواسعة ومن حب الشباب، وكمان لو عندك رؤوس سودا رؤوس بيضة. بجد من الحاجات الحلوة فعلا. اللي ما جربتش الطماطم في الوصفة او في الوصفات عموما فاتها نص عمرها. بجد حلوة قوي قوي الطماطم في البشرة. بس الناس اللي عندها حساسية تخلي بالها، عشان في ناس بيبقى عندها حساسية من الطماطم، يبقى بلاش انها تستخدمها. هنا حطيتها في مصفى وهبدأ ان انا اصفي كويس قوي المكونات بتاعتي لحد ما ينزل لي حوالي معلقة او معلقتين من عصير الطماطم. تمام كده. هعصرها بقى كويس. عايزه اقولك ان فوائد الطماطم اكتر من كده بكتير. فانا قلتلك كل المختصر المفيد عن الطماطم، واللي عايزه تعرف زياده عنه تخش على جوجل وابحثي واعرفي كل الفوائد. هنا عصرت نص الطماطمايه بتاعتي، وابتدى يطلع معايا كده حوالي معلقه بالظبط مليانه صغيره من العصير الطماطم. وهبدا ان انا اقلبهم كويس لحد ما ادمج العصير الطماطم مع الخلطه كويس قوي. تمام كده. هنا خلاص دمجتهم كويس قوي زي ما احنا شايفين، وهبدأ اضيف عليها معلقة من الدقيق او الطحين. الدقيق او الطحين يا بنات مفيد جدا جدا للبشرة، والناس اللي عايزة تعرف برضك فوائدها هقول لكم دلوقتي فوائدها. ده بيدي نضارة ونعومة للبشرة، وكمان بيخلصك من الجلد الميت، وبيطهر البشرة جدا، وبيدي رطوبة حلوة جدا للبشرة، وبيعمل تنظيف عميق للمسام والاوساخ والشوائب والدهون من البشرة، وكمان مضاد بالاكسدة الطبيعية، وكمان بيقلل الهالات السوداء، وبيمنع ظهور حب الشباب والاحمرار والالتهابات والبقع اللي بتبقى في البشرة.
يعني ليه فوائد كتير جدا حلوه الدقيق. ركننا الوصفه الاولى على جنب وجبت طبق تاني وحطيت فيه معلقه من النشا او الكورن فلاور، وهبدا اضيف عليها معلقه من الكركم، والكركم رهيب للتصبغات والكلف والنمش وبيوحد لون البشره، بيفتح البشره جدا، حلو قوي. حطيت برضو معلقه ومعلقه، نبدا ندمج المكونات كويس مع بعض عشان اتاكد ان الكركم اتوزع في كل طبق او في كل النشا. وهضيف عليهم معلقه من القهوه او حاجه بسيطه من القهوه. القهوه عموما حلوه للكلف والنمش والبقع والتصبغات، حابه تحطي معلقه كامله معاهم مفيش مشكله، حابه تحطي نص معلقه. القهوه عموما حلوه جدا للناس اللي عندها اسمرار شديد جدا حوالين الابيتين والفخاد، الظهر، الوش، بجد حلوه قوي يعني. تمام كده، هبدا بقى اضيف عليها تنتوفه صغيره من البيكنج صودا او البيكنج باودر. الناس اللي بشرتها حساسه ممنوع تستخدمها على وشها، تستخدميها على جسمك عادي جدا. انما الناس اللي بتستقبل اي حاجه في بشرتها وما بيحصلهاش التهابات، بشرتها يعني عاديه ما بتبقاش فيها التهابات، تقدر تستخدمها عادي. بس نحط تنتوفه صغيره من البيكنج صودا. البيكنج صودا من الحاجات اللي بتفتح وكمان بتفور السواد الشديد. تمام، فالحاجات دي يا جماعه للناس اللي عندها سواد وغمقان شديد جدا وحابه انها تفتح وبتوحد لون بشرتها. هبدأ بقى اخفف بمية الورد. انا هنا حطيت حوالي 3 معالق وهقلب، لو احتجت تاني هحط. تمام، بنخفف بمية الورد عشان نهدي المكونات. زي مثلا انا حاطه فيها بيكربونات الصوديوم، فلازم ان انا اهدي الوصفه بميه ورد. ميه الورد حلوه جدا جدا، اصلا من الحاجات الحلوه اللي بتقلل المسام وبتوحد لون البشره وبتخليها مورده، حلوه جدا، وبتشيل كمان الاتربه والاوساخ اللي بتبقى في البشره. هبدأ بقى تاني احط كمان مية ورد كده. انا بحاول ان انا اخفف، انا بس عايزاكي تركزي في القوام اللي انت هتطلعيه، ده بيبقى اهم من الوصفة نفسها. هقلب بقى ونشوف لحد ما نوصل للقوام اللي احنا محتاجينه. هو كده لحد الان القوام مظبوط، بصوا، ولا سايل قوي ولا تقيل قوي، شايفين؟ ده القوام المهم. طبعا انا لسه هحط حاجة تاني، فلازم ان احنا القوام يبقى مظبوط. هضيف عليها نص ليمونة. الناس اللي عندها حساسيه في بشرتها او بشرتها حساسه، الغي الليمون، ما تحطيش ليمون عشان ده بيعمل تحسس للبشره، فلو عندك حساسيه ما تحطيش ليمون. شايفين الفوران والتفاعل؟ ده بقى اللي بيفور اكبر كميه من الغمقان والسواد اللي بيبقى تحت الابطين بين الفخاد، لو انت بشرتك عايزه توحدي لونها، حلوه قوي. هبدا بقى ان انا هنا اجيب معايا نص الطماطمايه اللي احنا قسمناها في الاول وما عملناهاش بيها حاجه، اللي هي دي، وابدا اغمسها في الوصفه بتاعتي، وابدا ادهن تحت الابيتين، وشك، الفخاد، اي حته في جسمك عموما. وابداي افركي زي ما انت شايفه كده لغايه اما عصير الطماطم يبدا كده ايديكي تمتصه او بشرتك او اي مكان. وانت بتعملي اعصري كده الطماطميه على جسمك، يعني وانت بتعملي استفادي بميه الطماطم في الماسك. وبعدها اعملي الماسك التاني واستخدميه بقى لبشرتك عادي جدا. لو انت حتى بشرتك حساسه تقدري تستخدميه. هجربوه وقولي رايكم. باي باي.